هل شرب الماء البارد يخلينا نتمرض او ممكن يضرنا؟ الجواب لا. السبب انه هذه احدى الخرافات اللي يتداولوها الناس، انه اذا تشرب ماي بارد بلاعيمك ينتفخ، بلاعيمك يلتهب والى اخره. الماء البارد ما له دخل بالبلاعيم، okay؟ هذا يعني الماء البارد ما يسبب لك التهاب او الى اخره. بالعكس تماما، عندما تشرب ماي بارد جسمك راح يحاول انه يخلي درجة حرارة الماء يتناسب مع جسمك، فراح يصرف طاقة وسعرات حرارية، فبالتالي راح يساعدك على فقدان الوزن ولو بشكل بسيط. فاذا احد قال لك لا تشرب ماي بارد راح تتمرض، قل له الماي البارد ما له دخل بالمرض، نقصد بالمرض انه البلاعيم والالتهابات والى اخره. اللي هسه عرفناه انه الماء البارد ما يضرنا، بالعكس.